ولما كانت الليلة 17 اتخذت شهرزاد مجلسها لتقص على مولاها شهريار نهاية قصتها قائلة: بلغني أيها الملك السعيد ذو الرأي الرشيد إن لما الدرويش الثالث نجا من الغرق وطلع الجبل الضخم اللي لقاه، شاف أعلاه قصر كبير وباب ذهب موارب، ولما قرر يدخله شاف فيها عجايب، وكمل حكايته وقال: لقيت ممر دخلني على قاعة خيالية أرضها مرمرية، فيها 40 شابة بأتواب مخملية. أول ما لمحوني جريوا عليا وبأحسن استقبال استقبلوني، وغسلولي إيديا ورجليا، وأشهد طعام جابوه ليا. ما عداش وقت طويل كانوا خلاص أخدوا عليا، كلام وضحك ومرح نسوني كل اللي قسيته. لا، تقدري تقولي نسوني الدنيا. قضيت معاهم سنة كاملة في القصر على ده الحال، آكل واشرب واستمتع بالوقت واسهر مهما الليل طال. وقرب نهاية عام ومع بداية عام لقيت البنات حالهم اتغير، انطفت من على وشوشهم الفرحة والضحكة الصافية، وكل ما ابص لواحدة منهم الاقيها حزينة او عيونها باكية، لحد ما قررت اسأل واحدة فيهم: ايه مالك؟ وايه اللي جرالكم انتي والبنات؟ سكتت في الاول، وبعد الحاح مني راحت حكية: بداية عام جديد معناه انك لازم تسيبنا وترحل بعيد. بصت لها باستغراب: امشي واسيبكم ليه؟ مين بس اللي قال ده الكلام؟ ردت وقالت: احنا 40 بنت ل40 ملك وسلطان، واجب علينا مع بداية كل عام نسيب القصر ونروح في زيارة لأهلنا، وعشان مش هينفع تكون معانا لازم هتقعد هنا ولوحدك كمان، تقدر تاكل وتشرب وتستجم وتكون فرحان، بس أكيد هيجي عليك وقت هتمل وتقول أنا زهقان. مسموح لك تعيش في القصر كله وتلف في جناينه وقاعاته وأوضه كمان، ما عدا أوضة واحدة بابها ذهبي ممنوع تدخلها، وإلا هتقول على نفسك يا رحمن. وأكيد فضولك هيغلبك، فهتقرر تدخل المكان مهما كنت حذرتك ووعدتني الآن. أكيد هتعمل كده زي كل اللي سبقوك هنا زمان، لكن صدقني هتندم ندم شديد، وساعتها هيكون فات الأوان. عرفت بقى ايه سر حزننا وبنبكي ليه الآن. طمنتها على قد ما قدرت، وحلفت لها اني مهما حاولت هفتكر عواقب فضولي، واني هكون السبب في فراقهم عني، وساعتها هبقى انا كده اللي خسرت. كنت صادق حقيقي في وعدي، ومن جوايا عمال اخد ودي واقول لنفسي: اهو القصر كله عندي اتمتع بيه كله، ومش لازم يعني الأوضة دي، كفايان اللي جرالي بسبب تهوري وعندي. وحان يوم الرحيل، ودعوني ووصوني قايلين: القصر كله تحت أمرك، اتمتع بيه وما تنساش اللي اتفقنا عليه.
الأوضة اللي بابها دهب محظور عليك دخولها، وإلا هتبقى بإيدك كتبت مصيرنا ومصيرك. فكان ردي: أبدا أبدا ما يتفتح، وهيفضل مقفول، ولا هيغلبني زهق، ولا هيتمكن مني الفضول. تصدقوا حقيقي هفتقدكم مهما اوصف او اقول، وهعد الايام وادعي تعدي في رعاية الله ترحلوا، واتمنى لكم سلامة الوصول. عدى يوم وراه يوم لحد ما بقوا 39 يوم. بنفذ الوعد تمام، آكل واشرب وانام، وفي جناين القصر اتمشى، وحاجة كده آخر انسجام. كل أوضة فيه كانت مليانة ملذات عمرانة بالخيرات، وبالرغم من كل دي الحاجات غلبني الفضول، وفضلت أسأل نفسي اشمعنى الأوضة دي بالذات؟ أفضل أسأل نفسي وأقاوم وامشي بعيد عنها من سكات، لحد ما جه اليوم 40 وقررت أفتح بابها. بصراحة ما قدرتش أوفي بوعدي للبنات. دخلت ولقيت مصابيح فضة وذهب وحاجات عجب، جمال يخطف العين، وروايح جميلة ما تعرف جاية منين ولا منين. وفي نص الأوضة كان واقف حصان اسود لوحده، معرف ده ملك مين. طبطبت عليه وسحبته لبره القصر، وانا مبهور بجماله اللي يخطف العقل والعين لازم تشتهيه. حاولت اركب عليه وامشي بيه وانا فرحان من جوايا وسعيد. حاولت مرة واتنين وكذا مرة ما اتحركش، قمت ضربه فصهل صهيل شديد. وفجأة كشف عن جناحين له وخدني وطار بيا لبعيد، سافر بيا مسافة طويلة من طولها مدريت. اللي حواليا ده سحاب ولا دخان ولا ده جليد، لحد ما وقف بيا فجأة في صحراء كبيرة ورماني. وساعتها من غضبه لطمني على وشي بديله، قام عماني. ركبني الهم وصاحبني الغم، وفضلت اندب في حظي واللي جاني. يا ريتني نفذت وعدي ولا كان جرالي اللي جرالي. فضلت ماشي هايم حزين مهموم، صاحي ولا نايم، لحد ما وصلت لأبواب مدينة. جاتلي فكرة أتنكر وأغير المعالم، فحلقت حواجبي ولحيتي وفضلت أطوف وألف، وطالت رحلتي لحد ما وصلت لبغداد، ودي كانت آخر وجهتي. في شوارعها قابلت الدرويشين وبقوا أهلي وصحبتي، وصلت معاهم لحد بيتكم واتعشمنا تقونا. هي دي كل قصتي، ودي كانت أصل حكايتي. بعد ما سمعته ذات العيون الجميلة باهتمام، خلصت الكلام وقالت: حكايتك وعرفناها بوضوح، اتفضل يلا روح. وقبل ما يروح قال لها: يا ست الملاح، بعد ما حكيت حكايتي وضميري ارتاح، وسمعتي حكاية كل واحد فينا، وشفتي ازاي كلها وجع وجراح، انا طمعان في كرمك ولطفك، وارجو منك السماح. نرحل احنا التلاتة سوا زي ما جينا، مش يبقى حد باقي وحد راح. قلتي ايه؟
ربنا يسعد أيامك والهم عنك ينزاح. هزت راسها بالإيجاب، وفعلا حصل، وخرج ال3 صحاب. بس وهم عند الباب ناداهم الخليفة وقال لهم: استنوا قبل ما تمشوا، تعالوا هنا قربوا واجمعوا كلكم. كل واحد فيكم حكايته حكاية عجيبة فوق الخيال. اتحملتوا مصاعب وأهوال فوق الاحتمال، ولما جرالكم اللي جرى زهدتوا الدنيا وبطلتوا تحلموا ولا كانش فيه مجال. أصبح الخليفة ومقابلته هي غاية مرادكم وأقصى المنال. وعشان ربنا سبحانه وحده قادر على كل صعب وأي محال، جه الوقت أقول لكم أنا كمان أنا مين وحقيقتي إيه، قبل ما تحتاروا ويجي عليا الدور في السؤال. أنا الخليفة أمير المؤمنين اللي دورتوا عليه يام، على استعداد لاستقبالكم في قصري وتكونوا في حمايتي وفي أمان تام. وبإذن الله وما شئتوا يقدرني أطمنكم وغير حياتكم بالفعل مش بالكلام. انهاروا من البكا وغلبتهم دموع الفرح، وسجدوا لله حمد وشكر. أخيرا هيزول الهم ويتداوى الجرح. فسبحانه ملك الملوك الوهاب، إن استجاب أدهش بالعطاء والثواب، وأمره وحده غلاب. وعندئذ خلصت الحدوتة، ويا رب ما تكونش ملتوتة. وبكده أعزائنا المستمعين نكون وصلنا لنهاية حكايتنا. على مدار 10 حلقات استمتعت بلقائي بحضراتكم، وأتمنى تكونوا استمتعتم انتم كمان بحكاية الحمال والبنات وال3 دراويش. نتقابل في حواديت جاية بإذن الله، ونرجع من تاني ونقول: وعندئذ أدرك شهرزاد الصباح فسكتت عن الكلام المباح.